لو هاد لا فيديو ما بروغراميتها ما حتى حاجه، درتها سبونطانيمون. نعاودكم ليستوار كيفاش وقع، شنو وقع وعلاش بغيت نديرها. الوغ كنت متكي باسكو كنتغدى جينيرالمون في البيرو وكندير اون بوتيت سيست في البيرو. بون ماشي كنعس كومبليتومون، ولكن كنتكا واحد 20 دقيقه تقريبا بوغ ريكوبيري، وكتشرب القهوه ديالك وترونكيل تو ميديت. المهم انا كنسمع الكتوبه اوديو بوك. هو عيط لي واحد الولد اللي كنهضر معاه السيمانه الفايته، كان بغا يتقيد في لا فورماسيون. قال لي الو منعم، فوالا راني تقيد في لا فورماسيون. قلت له فوالا شوف مع الدراري ديال السيبور راهم غادي يدخلوك، غادي يقيدوك، غادي يعطوك لي زيليمون كاملين. قال لي اوكي ميرسي بوكو. قال لي افون دو كيتا، قال لي الله يخليك بغيت نحط لك واحد لا بوتيت كيسيون، غير استشاره فوالا غير نسولك. قلت له بيان سور الله يودي مرحبا. فهم واحد الدري زوين ونقي كم فهمتي، كم لا بلوبار دي جون دايوغ اللي كيتبعوا هاد لاشين، باسكو هضرت مع شحال من واحد فيكم فريمون ناس زوينين. جو فو ريميرسي فريمون بور لا جونتيس ديالكم. دونك هضر معايا قال لي فوالا دونك انا بغيت نبدا الاي كوميرس، واش اطون افي غادي نبدا الاي كوميرس ونخرج من الخدمه ديالتي؟ قلت له لا اتونسيون نو في با سا. قلت لي باسكو الاي كوميرس فهمتي سا فا بروندر واحد شهرين ولا 3 شهور باش يديكولي، اون ميم طون تو دو افوار دي ريفونو، فهمتي ما يمكنش تبقى بلا فلوس. قال لي وي ولكن انا يلاه دخلت لواحد البوست. هو بون هو ديفلوبور، هو في الدومين ديال الديفلوبمون وفي الدومين ديال الاي تي. داكشي باش قلت لكم فوالا هاد المهم هاد الدومين راه كنعرفو بزاف وكنهضر عليه شحال من مره. قال لي فوالا، قال لي راني في الدومين ديال الاي تي وخدمت وعندي واحد الصالير المهم ماشي حتى لهيه. قلت لي اوكي ابوبخي شحال الصالير ديالك؟ 2500 2500 درهم بلوس ستاج. اي هنا وقفت على رجلي، قلت لي اوكي داكور شنو لا ميسيون ديالك، شنو كدير؟ المهم داكشي اللي كيدير بزاف فهمتي، غادي يقاب بلان دو تروك ما ندخلش في لي ديتاي باش الناس ما يعرفوش راسهم. بريف ما سا سا غيان، سيتادير كو ديك الخدمه ما عمرها ما تخلي له الوقت باش يخدم في الاي كوميرس ولا باش يخدم حاجه اخرى. قلت ليه الوغ شوز اللي ما عمري ما كنقول لشي واحد، ما عمر جيم با بروندر لا ديسيزيون بلاصه شي واحد اخر. ما يمكنلكش نقول لك خرج من الخدمه باسكو فهمتي سا نا با سونس، ما كنعرفش لا سيتوياسيون ديالك، ما بلان دو شوز ما كنعرفهمش. دونك لا ديسيزيون انت اللي كتاخذها. وهاد القضيه ديال خرج من الخدمه سي تري لوغ فهمتي، سي تري لوغ. قلت ليه فوالا واش ساكن مع داركم؟ وي ساكن مع دارهم وعنده الماكله فابور، السكنه فابور. دونك قلت ليه اخويا خرج من الخدمه، جو سوي كاتيغوريك، ما عندك ما دير في واحد الخدمه surtout pour un salaire aussi misérable فهمتي. بون باسكو 2500 درهم في 2020 ما كدير حتى شي حاجه لشي واحد. ما عرفتش انا غير بوغ ترونسبور مثلا فهمتيني شنو غير الترونسبور. ليكزامبل ديالي انا مثلا 1500 درهم كتمشي غير في المازوت ديال الطوموبيل فهمتي. تو دي تقول لي واش داه الطوموبيل، هو علاش ما يديرش هو الطوموبيل؟ بيان سور حتى هو تكون عنده الطوموبيل وياكل 1500. فين هو المشكل؟ المشكل اللي كاين سي كو كيفاش كاينين دي سوسيتي في المغرب كيعطيو دي صالير اوسي ميزيرابل للدراري، الوغ كو كاينين دي كومبيتونس عندنا فهمتي. جي كونو با مال دو جون فهمتي عندهم دي كومبيتونس. ابخي المشكل عاوتاني منين جاي؟ ماشي حتى من لي سوسيتي، جي من لو مارشي. لو مارشي لي سوسيتي ديال الاي تي، لي بي ام او جينيرالمون لي بوتيت سوسيتي ما كيقدوش يشدو دي مارشي كبار باسكو كيبقاو فوكاليزي على المغرب. Et c'est la cause de la fuite des cerveaux. عندي énormément d'amis في هذا الدومين des ingénieurs اللي كلهم مشاو على برا، حتى واحد فيهم ما بقى في المغرب. en quelques années كيخدموا في كازا جينيرالمون، كيخدم في ديفلوبور هذا واحد جوج ثلاثه كيمشي على برا. سي دوماج، سي دوماج باسكو ما كيبقاوش عندنا لي كومبيتونس هنا في المغرب باش نديفلوبيو شي حوايج كبار. دونك جو مو سوي ايغاري ان بو في هذا لو سوجي، ولكن اللي بغيت نقول لكم سي كو الناس اللي خدامين في الاي تي فو نيت با اوبليجي باش تخدموا في عند شركات كيعطيوكم 3000 درهم ولا حتى 5000 درهم، باسكو لي كومبيتونس اللي عندكم فال بلوس كو سا. سير غير الفايفر غاد ديفلوبي سيت شوبيفاي كي نو دوموند اوكون كومبيتونس، باسكو ان سيت شوبيفاي سا نو دوموند ريان دو تو. غتشوف راه تلقى الناس تما كيبيعوه 200 دولار 300 دولار حتى 700 دولار. غتمشي لغورو بوان كوم، راه شي كامل غادي نكتبوا لكم، هادو كاملين غنديرهم لكم في لا ديسكريبسيون لي زادريس ديال هاد لي سيت.
سي دي سيت ديال الفريلانس، راه ديجا هضرت على الفريلانس. غتمشي تقيد فيه تعمر البروفيل ديالك، ما تعكش باسكو شحال من واحد كيعكز يعمر البروفيل ديالو باسكو كيلقى لي كيسوم بزاف. ايوا هنا ديجا سان بروبليم. عمر البروفيل ديالك، عمر لي كومبيتونس ديالك، اي فين مشتي ان بروجي سومي. فايفر، غورو، ابورك، سي دي بلاتفورم كو جو كوني تري بيان وفيهم الخدمه على الجاد. نعطيكم ان اكزامبل. واحد الولد ماشي تا مغربي، ايفواريان، حارق، ما عندوش حتى الوراق في المغرب. كنت تلاقيتو هادي كيلكو زاني، بقى فيا كنت كنعاونو في حوايج. قلت ليه واحد الساعه باسكو شفتو فهمتي باغي يخدم في الويب، باغي يتقاتل. عنده الفرنسي داكور، عنده طابليت، ما عندوش حتى البيسي على ليبوك. قلت ليه شوف فلان زعم على شي بيس، هو راه خدام في المغرب جارديني، كي خدام في واحد الفيلا كيقطع الربيع وكيحفر، المهم تكرفيص. ومهم بغيت 2000 درهم كيعطيو. انا باش تشوف الفرق، واحد جارديني كيعطيو 2000 درهم وانت ديفلوبر 2500 درهم. هادشي اللي وما كنقولكش انا جارديني ما يستاهلش 2000 درهم، ما يستاهل حتى اكثر من 2000 درهم. شوف مو ابخي هو 2000 درهم كان كيهضر معايا على حالي يبكي، كيقول لي راه 2000 درهم ما كدير والو وخصني نصيفط للبلاد. المهم بغيف سي ني ستوار. المهم بغيف ما فين دو رونتري. قلت ليه شوف كتعرف تصايب لي سيت شوبيفاي؟ وي باسكو تعلم يصايبهم في طابليت. ايماجين نهار خدا البيسي عرفت شنو ولا كيدير؟ راه ولا كيطلع دي سيت بروفيسيونيل ولا كيبيعهم في هذا فايفر فاسيلمون كيصايب ان سيت ميم با سيمانه، كيصايب ان سيت دو سيت كيشد فيه 200 300 دولار في السيت. وكيفاش ان واحد ديفلوبر كيجلس الشهر كامل غادي جاي الخدمه. و لو بيغ سي كو انا عارف الخدمه ديال لي ديفلوبر شنو كيديروا لهم، كيدي الخدمه للدار معاه. باسكو اوكي انت عندك البيسي كتدي للدار البيسي وكتخدم فيه، فين هو المشكل؟ غتزيد تخدم حتى في الدار. دونك جو سي كو طولت عليكم في هاد لا فيديو. ما كيبقى فيا الحال فاش كنسمع دراري عندهم دي كومبيتونس اوسي افونسي باسكو كيعطيهم دي سالير ميزيرابل في هاد البلاد. ما فهمتش ما. دونك خرجوا من ديك لا زون دو كونفور. جو سي كو السالاريا كترتاح، كتقول اوكي راه الشهر غادي يجيني ان سالير، ولكن المشكل ديال الكابيتاليزم وديال لو موند مودرن سي كو انت كتكون جوست ان رواج، بحال دوك الروايد لي غو دونطي اللي كيكونوا في واحد لونغروناج. انت واحد من هذوك الروايد داكور، نهار كتخسر كيحيدوك انت وكيجيبوا واحد اخرى tout simplement pour faire tourner ديك لا ماشين. دونك انت tu n'es personne, tu es remplaçable. انت فايق وسير دير شي حاجه ديالك tout simplement. نو ريست فيديل لا بيرسون. واحد كيعطيك 3000 درهم نو ريست با فيديل. علاش انت تبقى فيديل لواحد كيعطيك 3000 درهم؟ باسكو غادي شحال من واحد ما يحملنيش في هاد الهضره اللي كنقول في لي شيف دونتربريز، ولكن انا جو سوي شيف دونتربريز ولكن عمري ما نعطي لشي واحد ان سالير ميزيرابل بحال هكا. باسكو ما يمكنش اصاحبي تبقى معيش بنادم هكاك سولا. باسكو شوف كيعطيه لو مينيموم داكور. سي لو كابيتاليزم. هاد القضيه عاديه نورمال. ما متعصبش في هاد لا فيديو هادي، جو في مو كالمي شويه. كيعطيك لو مينيموم داكور باش تلقى غير باش تعيش داكور، باش ما عندكش حتى الوقت باش تقلب على خدمه اخرى. في هاد لو كاد ما يمكنلكش تقلب على خدمه اخرى باسكو انت عايش بلو مينيموم. يلاه كتسالي بحال كيعطيك غير داكشي باش تعيش. دونك tu ne peux pas avoir تشوف حوايج اخرين وتمشي تقلب على بلاصه اخرى ولا. دونك هذا هو لو تروك malheureux dans l'histoire. Et voilà, c'était une vidéo rapide. ما تطولش عليكم. جيسبر كو الناس اللي في هذا لو كا هذا ينوضوا يديروا شي حاجه، يقلبوا يتحركوا يسيروا لهاد لي بلاتفورم، قلبوا على الخدمه فيهم، راه كاين فيهم الفلوس. نيمبورط كي افيك دي بوتيت كومبيتونس غادي يمكن له يخدم في هاد لي بلاتفورم ويجيب الفلوس احسن من داكشي اللي غادي يعطيوه في السالاريا. جو سوي سور اي سيغتان. غير زعما وسيروا ديروا هاد الخدمه ديال الاي كوميرس. راه فيه ما يدار. راه الكيو فور غادي يدخل دابا، بقات ليه شي كيلكو جور سيمانه ويدخل. ايوا حتى الكيو فور اش كيوقع فيه في الاي كوميرس. نيكست فيديو غادي نهضر لكم على الكيو فور شنو غادي نديرو فيه. على تري بيانتو لي زامي، تشاو.